j'espère راكم بيان. j'espère que راكم بيان. دي حاجه الاساسيه. confinement déconfinement الزين اللي داروا يوتيوب. مي ليسونسيال اليوم جينا فيديو اللي غادي ندير فيها مدخل على لونطالبي بلوتو. المهم مدخل على لونطالبي شنو معناها زعما كيما اساسيات لي باز باش نعرفوا او موان شوال هاد الكلمه. بسم الله بعدا نكتبو عندنا لونطالبي نرمزو لها بان غون تاش بالعربيه هي طاقه داخليه كامنه. وما رانا سامعينها هذه في الليسي. وبوغ اللي كانوا دايرين اللي كانوا دي سيونتيفيك في الليسي غادي يفهموا واش غادي نقول دروك. في السيونس في الوحده تاع التنفس ولا التخمر ليسونسيال في وحده فيهم في المعادلات كنا نزيدوا مع لافين نزيدوا زائد طاقه اللي عندها واحد القيمه بالكيلو جول. اي هذيك الطاقه هذيك الطاقه هي الطاقه الداخليه الكامنه وهي اللي غادي نهضروا عليها. بمعنى اخر هي المنطلق هذيك اللي كنا نزيدوها في لافين نقول لك زائد طاقه محرره ولا زائد. المهم هذيك هي نزيدو غادي نفهم بمعنى اخر. عندنا بايون لو CO2 عندنا سي سي ان سوليد كاربون بلس لو 2 سي ان غاز يعطينا لو CO2 لو سي ان غاز. هنايا يصرى بيناتهم تصرى طاقه يا تتحرر طاقه يا تتحرر طاقه يا تستقبل طاقه. هنايا درنا اون فورماسيون تاع عنصر شكلنا عنصر CO2. هنا عندنا هذه اسمها لونطالبي دو فورماسيون. مصطلح هذا ركبنا العنصر الفلاني ركبنا CO2 H2O عندنا دو موليكول تاع H اون موليكول بلوتو عندنا دو اتوم تاع H بلس اون اتوم تاع لو يعطونا اون موليكول H2O. سي لو ميم كا على هنايا. نزيدو نروحو عندنا هذه لونطالبي دروك هذه قلنا دو فورماسيون مي اون جينيرال هذه لونطالبي عندها دو كا تاع دو كا. خطره تكون طارده للحراره وخطره تكون ماصه للحراره اسوسيال. كيما نقولوا زعما كينا بغينا نشكلوا CO2 في مش عارفه كيفاش نعبر. مهم في طريقنا باش نشكلوا داك العنصر يا اما استهلكنا طاقه معناتها صرا امتصاص للطاقه ولا حررنا طاقه اللي هي طردنا ديك الحراره. كيفاش نعرفوا اسكو هذيك لونطالبي اسكو طارده ولا ماصه للحراره؟ من نلقو لونطالبي تاعنا لو دلتا اش صغير على الزيرو هنايا تكون عندنا طارده للحراره. en français نكتبوها en rouge. en français نقولوا exothermique. نزيدو معلومه واحده اخرى باش يكون عندنا معلومات زياده. هنايا اش غادي يصير تنتج لنا طاقه كي حنا طردنا طاقه معناتها نتجت لنا طاقه بمعنى اخر. كي نلقوها كبيره على الزيرو معناتها صرا امتصاص للحراره. ديزولي على ليكريتور تاعي انا غلط 6 mois في l'université عربيه باي راحت. en français نقولوا لها endothermique. des fois في l'exercice
ديجا دوك نعطيكم افون قانون تاع لونتالبي. دي فوا في ليكزارسيس يقول لك حسب، ايوا تحسب، ولا دي فوا كاع ما يقولكش حسب، يقول لك اسكو لونتالبي اللي صرات في المعادله تاع داك التمرين اسكو سي اكزوتيرميك ولا اندوتيرميك. تما خاص افون تعرف هاد كيما نقولوا الشرط. كل وحده ووحدها. دروك نروحو لونتالبي ستاندار دو فورماسيون. نديرو عنوان، نكتبو، نضمو، الله كيفاش ترمزو، كيفاش يرمزوا لها ولا كيفاش نلقوها في التمرين ما ولا. هي دلتا اش دو فورماسيون. دلتا سي لونتالبي ستاندار دو فورماسيون. هذه هي كلمه فورماسيون باش نعرفو دي فوا تبحرنا شو ولاد الرموز، وهذه ترمز على كلمه ستاندار. ما نخلطوش. ايوا دروك نروحو لونتالبي على لونتالبي ستاندار دو فورماسيون. كيفاش ستاندار؟ كيفاش نعرفو بلي ستاندار؟ عندنا شرطين، البي لا بريسيون تكون اون اتموسفير، ولا تمبيراتور تكون، قلنا بلي لا بريسيون تكون اون اتموسفير ولا تمبيراتور تكون 25 degrés Celsius en Kelvin 298 كلفن. هادو زوج تاع هادي، زيدو وتقدموا. شوف عنا معلومه pour un cours simple. cours simple كيما واش، كيما H2 كيما N2 كيما O2. سي با اوبليجي يكون فيه زوج درات كيما الكربون. مهم هاد الصوالح اللي جايين هكا سامبل ماشي سي با دي كور كومبوزي. هادو كي نكونوا باغ نحسبوا اون نونتالبي ولا نطيحوا في هادو ما نحسبوش. pourquoi l'enthalpie standard تاعهم égale à 0 donc elle est nulle. 0 ça veut dire elle est nulle. ما نحسبوهمش parce que c'est nul. c'est nul. نروحو دروك لي كور كومبوزي. pour un corps composé comme CH4 comme CO2 اللي فيهم زوج عناصر. هذه باش نوضحها اكثر، هذه اللي فيهم عنصر واحد بمعنى كيميائي اكثر، ذره واحده، نوع واحد، زعما نوع واحد من ديك الذره. كيما نقولوا السي كاين غير السي، الاو كاين غير الاو. هنايا كاين اكثر من ذره، كاين ذره الكربون وذره الاو، هنا كاين ذره الكربون وذره الاش، تعدد في النوع. المهم جسبر هاد الفكره وصلتكم كيفاش تعرفوا لو كور سامبل ou le corps composé. Et donc pour les corps composés عندنا la loi de Hess. loi de Hess نحسبوا بها لونتالبي تاعنا. loi de Hess هادي شنو تقول باللي l'enthalpie
le l'enthalpie standard de réaction هاد le R de réaction تاع التحول تاعنا كيما هذه c'est une réaction اللي كنا نديرو فيها égale à la somme d'enthalpie standard de formation des produits. هنا هذه ان بي دوك نكمل نقول لكم واش معناها moins la somme d'enthalpie standard de formation des réactifs هنايا ان ار. هنايا هذا لو ان que ce soit هنا que ce soit هنا هذا الان هو coefficient بمعنى آخر المعامل ستوكيومتري. باغ اكزومبل عندنا في معادلة عندنا 2CO2 ولا جسيبا 2H2O 4 ليسونسيال هذاك المعامل ستوكيومتري تعرفوه. لو بي هذا ولا هذا دي برودوي ou le R هذا des réactifs. Le R c'est pas le même تاع le R, attention هذا de la réaction هذا des réactifs. donc نشرحو اكثر produit des réactifs. دروك نشرح لكم بيان برودوي رياكتيف. عندنا معادله عندنا هاد الصغار هما المعاملات الستوكيومتريه بلس بي سي بلس دي. هادو عندنا معادله عندنا هادو الصغار هما اعداد ستوكيومتريه وهادو عندنا عدد ستوكيومتري في العنصر الاول. المهم معادله تاعنا عندنا هادو هما لي رياكتيف وهادو هما لي برودوي واش ينتجلنا. دروك نحن نعاودو في معادله اون في اون سور كو عندنا يعطونا في ليكزارسيس تاعنا لونطالبي تاع لو ا لو بي لو سي يكتبوها لنا حدا المعادله. نعاودو عندنا لونطالبي دو رياكسيون ستاندار نعاودو على حسب القانون. عندنا لي كويفيسيون عندنا هنايا لو سي في لي برودوي عندنا لو سي صغيره fois l'enthalpie de formation standard à le C plus petit d li هو le coefficient fois l'enthalpie standard de formation de D. هذه la somme ça veut dire المجموع. هنا كون عندي 3 عناصر ندير 3 عناصر نجمع ما بيناتهم نديرو موان نعاودو petit a enthalpie standard de formation de A ونزيدو le B. اي ونجمعو ونحسبو نورمال. هادو غادي يكونوا عندنا كلشي ارقام. غادي نديرو ان اكزامبل وداك الاكزامبل غادي هذا سي ان اكزامبل على تمرين لي جو كرو غادي نخليه pour une autre vidéo. Et à la prochaine, j'espère que tu feras la vidéo pour mieux comprendre.